مزاج وفوضى والما عاجب الله وياه، واحب اطباع ما مجبور ابدلها. اكو وادم اتحمل لو تفلش البيت، واكو بيت الله وادم ما اتحملها. واكو وادم احبها لو تسب موتاي، واكو من الله وادم ما ارتاح لها. بس انت المصيبة الما محسب لها، يا اخي انت المصيبة الما محسب لها. كنت بعراسكم واقف وما معزوم، كنت بعراسكم وبفواتحنا من عزمك ما تروح لها، وما معزوم وتصفق تقل للناس يا ربك لو مصفق صدق شتقلها. لنفرض صفقت، نفرض صفقت صفقة ملك مو عيب، الخدم لو ردت طاسة مايه صفق لها. ابعلي عندك سوالف ما استاهلها، ولك عندك سوالف، ولك عندك سوالف ما استاهلها. تقل لهم مقلل باحترامه وياي، هو انا الجقاير ما مقللها. حوايج بيتنا قد ما تطب للبيت اكثر من تندلها. وترى ام اللي يشد على البيت وين تنوكل بالعين لا تشادود تعزلها، وانا الوالدة تفضلك على تشادود تحط لك حصة التشادود تاكلها. ولك عم السوالف مو الك كلها، شلون تريد ترضيني وتدخل ناس الف مرة قلت لك لا تدخلها. اتكت لك خير ما بيها وتقول لك خير، وجت على المشكلة بيناتنا تحلها، المشاكلها لذنها تجيبها تراضيك بالاول هسه خلت تحل مشاكلها. ولك يا قلب خنعوفه، خنعوفه يا قلب الما يشور ما حد يطوفه، ولك كونك مو سفير وطاعة مو بالبيت ثم اديك للكوفه. اللي يبكي من التعب مو شرط من العين دمعه يطيح وتشوفه، من يبكي ترى الحمال الدمع ينزل من زلوفه.